الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. هذه الغابة قالوا لي عليها صح، وجيت اليوم زرتها. يعني شوفوا الأسحار كيف راهي مربوطة في الشجر. معليش نقولوا ربطوا شجرة، هذه ماشي مشكل. Donc هاي شجرة أخرى تولها مربوطة فيها الكتان. ها الأمر هذا علاه يديروه؟ شوف، هذه كل أسحار معلقة على الأشجار. هاكم تشوفوا، ها كون نزيدوا نمشيو. ها اصلا قبل ما ندخل في ليها المكان هذا اشمئزت منه. شوف شوفوا واش راهم معلقين. يعني من المفروض غابه، يعني غابه، وقال لي عليها واحد وقلت والله غير نزورها. ها كان والو، ها لانه الغابة هذه واحد ما يجيها. شوفوا الكتاتين كيف مربوطين، النفاثات في العقد، النفاثات في العقد. هاكم تشوفوا، هاكم تشوفوا، هذه كل اسحار يروحوا للساحر شي وش ما يعقد لهم ويجيبوهم هنا يعلقوهم. ها واش تنحي واش تخلي. يعني راكم تشوفوا غابة كاملة. ها قالوا لي عليها وقلت والله غير نروح ون risquer وندخل، لانه قالوا لي اللي يدخل هنا يعشي شوي موش مليح موش، وفعلا صح. شوف المنطقة هذه نائية، نائية بزاف، يعني منطقة نائية بزاف. وشوفوا واش راهم معلقين، شوفوا. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة الا بالله. هذه كل تلقاهم اسحار. قلنا ممكن شجرة فريدة. هاني ندور وراكم تشوف الشجر كامل ومعقودين ها بالعقد. ها هاي بالعقد، ها معقودين، هاكم تشوفوا. ها يعني نسأل الله العفو والعافية. الناس كاين اللي ما يعرفش يشوفهم يقول لك بالك والو، وهي راكم تشوفوا فيهم. شوفوا كيف معقودين، شوف. ها هذا ما يكون عمل الساحر، راكم تشوفوا. ها déjà ناس صدقوني غير حكمتني الدوخه، لانه راسي ملي دخلت الغابة هذه راح ينفجر. هنا جاو المخامر وجاو، ما يهمنيش المخامر، نهضروا على الاسحار هذه. شوف هاي معقودة عقيد، ها شوف. نرجعوا لها ان شاء الله هذه الغابة، نرجع لها باذن الله ونجيب شباب معايا. على بالك معلقين الاسحار هذه باش كل ما يجن الناس اللي مديرينهم بهم السحر، كل ما يجي الريح كل ما عقله يطير. ما بيدي حيله، انا ما نقدرش درك باه نحي وباه مانيش يعني جيت passager برك وجيت على الغابة spécial، اي غابه كبيرة حوالي واحد 6 هكتارات ولا 7 هكذاك، واحد 2 كيلو 3 4 تكون هذه كلها غابه معمره اسحار والعياذ بالله. عقد، علاش يعقدوا في الاشجار؟ باه واحد ما يدخل المكان هذا، هذا ما يكون غير عمل الساحر يدير السحور بهذا ويجي يعقد هنا. هاكم تشوفوا. ها اللهم عجل بهلاك السحرة وأعوانهم، اللهم اضرب الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين. يعني بشرية مشركة بالله عز وجل. شوف هاكم تشوفوا كيف راهم معاقدينهم باه كل ما يجي الريح كل ما يطير عقل المريض، وعاقدهم بحكمة يعني باه ما تقدر واش تنحي واش تخلي. هذه لازم لها خدمة، لازم 10 شباب، 10 شباب والله وما نعرف اثنين باه تثني طوية. شوف راه معلق، شوف شوف راه معقود، شوف غابة مسحورة. المهم شفنا نظرة هكذا لأنه ما عنديش وقت أنا بال ça dépend. الغابة مهجورة راكم تشوفوا، وربي يهدي الناس هذو. اللي حب يجي معنا هنا يتصلوا بنا عبر الرقم والله اللي في ال page ولا عبر ال page ونيطوي عنا اجر. كل ما تحل هذه عقده من هذه، كل ما المريض، النفاثات في العقد، كل ما المريض يرتاح. يا والله غير عاقدينهم بحكمه. إيه. شوف المهم، سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.